هذا واحد في واحد سيارة برب فيات ان شاء الله، بيضاء ولا خضراء، واحدة منهم. ان شاء الله. بيضاء ولا خضراء، المهم فيات. السلام عليكم. bon، همسة هايليس، شعبة تقني رياضي، متحصلة على معدل 16 38. الحمد لله، نحمد ربي ونشكره ونشكر والديا. السبب الأول للنجاح بعد الاجتهاد طبعا. عيينا والحمد لله، لقينا يعني النتيجة، ما راحش تعبنا في الباطل. stress كبير surtout بعد ما شفنا النسبة شوية هابطة. الشعبة تاعنا يعني ال pourcentage تاعها par rapport للشعب الاخرين طالع، mais quand même الخوف والتعب تاعي complet يعني هان في لحظات يعني كشفنا النتيجة. اللي ما جابوش نقول لهم العام الجاي، normal، c'est pas la fin du monde، ربي يوفقكم. واللي جابوا مبروك عليكم، profitez، فرحوا c'est des moments يعني ما يتعاودوش. والحمد لله، ان شاء الله ربي يكملنا في النجاح تاعنا، وان شاء الله نكملوا في نفس الاجتهاد في الجامعة وفي الشهادات الاخرين ان شاء الله. oui، وعدني بفيات 500، ان شاء الله يكمل بالوعد تاعو. وعدتها، وعد وعد، ها وعد، هذا وعد في واحد سيارة برب فيات ان شاء الله، بيضاء ولا خضراء، واحدة منهم. ان شاء الله. بيضاء ولا خضراء، المهم فيات باذن الله، بربي ان شاء الله. انا راح نشري لها ال PC هذاك الاخر اللي comment il s'appelle اسمه؟ MacBook. MacBook، وال portable الاخر تاع ال iPhone، c'est tout، هذا واش قدرت. ميرسي.